بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في السلسلة ديال الدروس اللي كتابعوا معنا اليوم إن شاء الله غادي نكملوا في زابيكس. غادي نشوفوا لي زيتيم. غادي نمشي كونفيغوراسيون هوست، غادي نمشي لوست ديال غرافانا، غادي نقول له كري لي يعني تيب، غادي نقول له شيك OS. غادي نبدا ب دي زاجون ليس، غادي نبدا ب SSH. لا كلي ديالو غادي نخليها SSH رن. غادي نكونيكتا ليه بروت او مود باس ديال روت. غادي نقول له ls b ريليز تيري اوكي. غادي نقول ليه اد. اوكي دابا هذا لي تيم ديال الاول غادي نمشي كريا نوتخي تيم عندي في غرافانا مانستري. نقول له تشيك NTP سيرفيس. داكور، وغادي نقول له ستاند تشيك سامبل، وغادي نجي هنايا NTP سيرفيس سيدير غادي نخدم 123 ستامبور لي هو UDP. غادي نسيتي لو سيرفيس ديالي اللي هو NTP. داكور، ردنا على البال بان هنا سي با انتيسيبي سي ان UDP. داكور، وغادي نجي هنايا نقول له تق فلوت، غادي نقول له اد. داكور، هنا الى جيت لاست قلت له عطيني غرافانا ابليكي، غادي يقول لي بان لا فيرسيون ديالي سيت اون فيرسيون اللي هي سيت اون فيرسيون لينكس دو بيان. داكور، لا فيرسيون 10 الى روليز 10. انا كنتسنى يعطي ليها تشيك ديال NTP ديالي، ولكن غادي نمشيو غنمشيو للبوست فيكس. الى مشيت بوست فيكس انا عندي هنايا عندي ان بور 25. داكور، SMTP. غادي دابا غادي نخدم ان اجون تشيك SMTP سيرفيس. دابا انا غادي نخدم ان اجون اللي هو فين هي نت TCP سيرفيس. اوكي، غادي نخدم بلاجون اكتيف ديال زابيكس. غادي ندير ليه سكوال بورت 25 سيرفيس لي بي او نابا سيرفيس ولا SMTP. اوكي، غادي نقول له هنا ستاتوس سيرفيس ستات، شتيري لي ستات ديالو. داكور، دابا هنايا لا سيرفيونس غادي يسيرفي بيت يعطينا دي دوني بارابور SMTP اللي عندي. اوكي، الى جيت هنايا مونيتورينغ لاس داتا غادي تلقى بان ال NTP الى تشيك، ولكن هاد تشيك هادي تشيك ولكن ما عرفتش اش هاد سو دير كوا. غادي نرجع كونفيغوراسيون هوست، غادي نمشي لغرافانا ايتيب، غادي نمشي ل NTP، وغادي نجي لهنايا شو هو اليوم، وغادي نقول ليه ستات سيرفيس ستات.
اللي هي هادي. غادي نقول تشيك ناو و ابلودي. الا جيت هنايا غادي تلقى بان ولا اب. هنا كتعرف بان اب ولا داون لو سيرفيس. داكور. غنمشيو للبوست فيكس ونشوفو واش لاجون ديالي الى غومونتي لانفو ولا لا. مازال ما غومونطا لانفو ديالي. اوكي غادي ندير ليه واحد العمليه بسيطه. غادي نجي لهنايا ايتيمز تشيك. غادي ردو. مازال ما تشيكاش مازال ما دارش غنتشيك مازال لاجون ديالي لا با غومونتي لي زانفورماسيون. داكور غنخليوه حتى ندير لافو. غادي نمشيو غادي كي اش كي غرفنا دانس. غنكريو عندنا ان سيرفر دانس. اوكي هاد لو سيرفر دانس غادي نبدا نتشيكي انا الدانس. غادي نحط الريغل باش نبدا نتشيكي الدانس. واحد لي تيم باش نبدا نتشيكي الدانس توتلي 2 مينوت. اوكي غادي نولي تشيك الدانس اجون اكتيف الكي ديالي اللي هو شو نت دانس. تتلي 2 سكوند يا ربي ماشي تتلي 2 مينوت. اوكي اللي بي السيرفر ديالي اللي هو 198 165 125. لو نيم ديال الدومين ديالي اللي هو ماروك ولوكال. لو تيب ديالي جو كو فاس. انا عندي سيرفر ميل عند واش عندو ميل تشينج. تولي 2 سكوند. انا كنت سي ان اي غادي بروتوكول راه عارفين كنا بان ستار بروتوكول دي ان اس شال بلوت. اوكي غادي نقول ليه سيرفيس ستات. ايوا هذا غادي نقول ليه اد. اوكي غادي نمشي نشوفو تشيك ديالنا ديال اس ان ام تي بي بلاجون الي اب. فوالا هذا عندنا الي اب. اوكي اوكي اش غادي كي غادي نشوفو درنا الدانس. ندير السيرفر إليكسي ندير ليه ابليكي. دابا باش نبداو نشوفو لي ماشين ديالنا كاملين. اوكي عندي الدي ان اس. لو تشيك الدي ان اس الى با انكور تشيك الدي ان اس. داكور مازال ما عطاش لي انا الفاليو ديال الدي ان اس. اوكي اش اخر غادي نقدروا نشوفو تك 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 تك. اوكي غادي نمشيو لوش ديالنا. غادي نكريو
تك تك نمشيو اوكي نمشيو دي ان اس. اوكي دي ان اس اوسي غادي نمشيو دي ان اس. غادي نكريو اني تيم نسميو ترافيك ترافيك ريزو agent à la clé. La clé collision. Non pas le N. On dirait شوفوا الترافيك توتال. اوكي هنا غنسيني لا كارت ديالي وغادي نقول ليه اد. داكور او ميم طون غادي تشيكي ليا كاع لو ترافيك هادي لا توتاليتي ديال لي باكيت اللي كيدوزو عندي في الريزو ديالي طون ريال باش غادي نقول ليه ندير له بينغ. نقول ليه بينغ على 125 اللي هو الدي ان اس. منديروش باكي كبير نخليو هذا با ديفو. اوكي غادي نخليه يبينغي. غادي يرجعو عليه نشوف واش اون التشيك ديال الدي ان اس. فوالا التشيك ديال الدي ان اس مود دي ان اس اللي اب. ها هو شتيه اللي اب. الترافيك ديال سميتو مازال ما عطاش ليا. اوكي ولكن خصني نعطيه اكتيف. دي ان اس هنا نردو. اوكي فوالا رد هنا البال. ملي كيكون اكتيف لاجون اكتيف ما كيعطيكش بان راه تاع لاجون زابيكس. مي اون فوا كتردو باسيف كيتشعل لك هنايا سميتو ديالك. اوكي هنايا فين كنا دي ان اس. دي ان اس ولا الي اب غرافانا on a fait Grafana. Ok, Grafana, j'ajoute un autre utilisation CPU, système. CPU load. Ok, on va aller ajouter d'abord agent. Grafana فين هي هادي. اوكي نستناو هذا نشوفو واش داتا. اوكي بالنسبه للترافيك ديال الريزو ها هو بدا كيعطينا لي نومبر ديال لي باكي ديالي. داكور وهنا كيعطينا لا شارج. داكور لي باكي اللي كيتزادو وفيرا ميزور هاد لا فالور هادي غادا تبدا تبدل. اوكي يمكن غادي نحبسو هنا عشنا ما فيه الكفايه ديال لي زيتيم.
شلنا لي زاجون اكتيف ولي زاجون باسيف. غادي ندوزو دابا منين درنا هاد سميتو غادي ندوزو غادي نخدمو على لي ديكلونشور. غادي نشوفو شنو هما لي ديكلونشور وغادي نشوفو كيفاش غادي نبداو نديرو هاد لي ديكلونشور باش سميتو بلاتي. فين هو هذا سميتو باتاتاتاتي اوكي اس ام تي بي دي ان اس. اوكي غنجربو واش غادي تشونجا لا فالور هو الاول لان مازال ما تيستيناش واش غادي تشونجا لا فالور ديال سميتو. غنمشي للدي ان اس. غادي نبداو بالدي ان اس هو الاول. فين هو الدي ان اس عندي هو هذا. اوكي غادي نقول له سيستم ستيل سيستم ستوب بند 9. اوكي هنا بند الي ستوبي. هنا الا جيت هنايا نقول ليه عطيني لا فالور ديال اوكي. غادي او ميم طون هنايا سا سي الويب اللي هو بوست فيكس اللي لا بوست فيكس. غادي نحبسو هاد البينغ هذا. غادي نقول ليه سيستم ستيل ستوب بوست فيكس. اوكي غادي نتسناو. فوالا لو دي ان اس الي داون. داكور لو دي ان اس الي داون. اس ام تي بي مازال ما وصلاتوش سميتو ما وصلاتوش نوتيفيكاسيون ديال مازال ما وصلاتوش شونجمون ديتا ديال السيرفيس ديالو. داكور اون فوا غادي توصلو غادي يولي تا هو داون. شتيه هذا داون. اوكي الي داون والاخر تا هو غادي يولي داون ديسي كيلكو سكوند. Normalement sur temps réel, c'est juste que l'agent. Ah oui. On est de l'agent. On restart cette notification d'Yellow. Voilà. Il est devenu dans lui aussi. D'accord. هنا دابا حنا كنتيستيو هنا طيحنا لي دو سيرفيس باش يبان لينا في لي دو سيرفيس بان راه داون. ولكن هاد لي دو سيرفيس ملي طيحو راه خاص نعرفو تعطينا واحد النوتيفيكاسيون هنايا في الداشبورد ديالنا بان راه كاينين دي سيرفيس اللي دي بروبليم. فهمتي اللي دي بروبليم غيزو هاد لي بروبليم هادو غادي نشوفوهم ملي غادي ندوزو ونبداو نكريو فلوس ديالنا. نبداو نكريو لي تريغرز. غادي نشوفو كيفاش غادي نكريو هاد لي تريغرز هادو. غادي نشوفكم في الدرس الجاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى.